Bonjour à tous et soyez bienvenus à votre chaîne Speech Space. Comme vous savez tous que cette chaîne est constituée un espace pour l'infirmier, que ce soit son statut étudiant, personnel soignant ou enseignant, quel que soit son grade, premier grade, deuxième grade ou grade principal. Comme vous savez tous, que cette chaîne a commencé réellement son démarrage avec 3 vidéos. La première vidéo se déroule autour de la présentation de quelques informations sur les Spitz. Deuxième vidéo sur euh, le déroulement de l'entretien et la fourniture de quelques clés pour la réussite de cet entretien pour toute personne qui s'intéresse à intégrer les SPITS. Et la troisième vidéo se déroule autour de la préinscription online dans le cadre du concours d'accès à l'ESPITS. Donc ces 3 vidéos sont dédiées ou sont élaborées pour l'étudiant du baccalauréat qui est motivé à intégrer l'ESPITS. Donc il faut voir ces 3 vidéos, je juge qu'ils sont très bénéfiques pour vous. Alors, cette séance va être dédiée pour la différence entre les SPITS et LFC, c'est-à-dire entre les SPITS, l'Institut supérieur des professions infirmières et techniques de santé, et l'IFSI qui est l'Institut de la formation en soins infirmiers. Les SPITS, c'est un institut de la formation des infirmiers, des futurs infirmiers. C'est une appellation des instituts qui existent au Maroc. Et l'IFSI, c'est le même institut, mais c'est l'appellation des instituts qui existent en France et en Belgique. Alors, en arabe, pour récapituler, هذا الفيديو غيكون مخصص لتوضيح الفروق المتواجدة بين معهد الصحة ديال المغرب، معاهد العليا للتقنيات للمهن التمريضية وتقنيات الصحة بالمغرب وكذلك بفرنسا، وهو موجه للناس اللي هما عندهم الغرض باش انهم يكملوا لي زيتود ديالهم ابخي لو باكالوريا فرنسا ولا المغرب. Alors, on va commencer par une introduction. Les instituts de formation, c'est-à-dire les IFSI, c'est-à-dire les instituts qui existent en France et en Belgique, ils sont répartis en 326 et ils sont répartis de façon homogène sur l'ensemble du territoire. Ils sont rattachés aux universités et placés sous l'autorité du ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche. Leur mission, bien sûr, est de former durant 3 années des futurs infirmiers et les rendre actifs ou actifs dans leur vie. Alors, la différence entre les PSI et les SPITS, c'est que, premièrement, il existe sur le plan de l'effectif. C'est-à-dire à l'EFSI, on trouve 326 instituts. Alors au Maroc, il n'existe que 23. Vous voyez la différence au niveau de l'effectif. Ces instituts sont répartis d'une façon homogène, logique, et ces instituts sont rattachés aux universités et ils sont sous l'autorité du ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche. Voilà la deuxième différence. Les ESPIS en Maroc, ils relèvent de l'enseignement supérieur, mais ils ne sont pas des universités et ils sont placés sous l'autorité du ministère de la Santé et non pas du ministère de l'Enseignement supérieur. Troisième, troisième chose, leur mission est la formation des futurs infirmiers
que ce soit les instituts des IFSI qui existent en France et en Belgique ou les instituts qui existent en Maroc, leur objectif est le même, c'est la formation des futurs cadres en soins infirmiers. Pour récapituler, الفرق الأول بين لي زيفسي ولي زيسبيس في العدد. لي زيفسي كاين العدد ديالهم 326، هي كاينه اول فرق بعدا في لابيلاسيون، كل واحد لابيلاسيون. كاين لابيلاسيون ديال او ماروك 300 تنقول لهم لي زيسبيس، و اون فرونس اي اون بلجيك كتسمى سميتهم لي زيفسي، اي اف سي سي. لي فيكتيف في العدد عندنا حنايا في المغرب عندنا 23 بلي زانكس بلي برينسيبال لي برينسيبو. وبالنسبه لفرنسا 326، يعني كاين فرق كبير وشاسع، راه الاضعاف المضاعفه. هنايا الفرق الثاني ان هادو لي زيفسي انهم متابعين لهذا الكليات لي فاكولتي، وانهم تحت الوصايه ديال وزاره التعليم العالي والبحث. اما في المغرب انه لي زيسبيس اللي عندنا حنا في المغرب هما دي زانستيتي اللي تابعين للتعليم العالي، ماشي وزاره التعليم العالي، انهم تابعين كيدخلوا في لو كادر ديال التعليم العالي، ولكن انهم ماشي كليات، وانهم ماشي تحت وصايه ديال وزاره التعليم العالي والبحث، ولكن انهم تابعين لوزاره الصحه. الهدف ديال كوسوسوا لي سبيتس ولا لي فتي عندهم هدف واحد، وهو تكوين اطر جديده في الميدان التمريض. يعني هذا ما تيختلفوش فيه. Passons. La rentrée universitaire 2019-2020. Par arrêté de la ministère des Solidarités et de la Santé en date du 18 avril 2019, le nombre maximum d'étudiants à admettre en première année d'études préparatoires au diplôme d'État d'infirmier pour l'année universitaire 2019-2020 est fixé à 30 920 et réparti dans les différentes régions comme suit. Auvergne, Rhône-Alpes, 30 575, Bourgogne, Franche-Comté, c'est 1350, Bretagne 1182, Centre, Val-de-Loire 1200, Corse 120, Grand Est 2642, Guadeloupe 122, Guyane 80, Hauts-de-France 3733, Île-de-France 6740, La Réunion 218, Martinique 84, Mayotte 45, Normandie 1520, Nouvelle-Aquitaine 2656, Occitanie 2144, Pays de la Loire 1350, Provence-Alpes-Côte d'Azur 2359. Alors, voilà la deuxième différence entre les SPITS et les FSI, c'est que l'effectif des nouveaux admis ou des nouveaux admis pour le concours d'accès aux instituts de la formation en soins infirmiers. Comme vous voyez, l'année dernière, l'effectif c'est 30 920. Alors qu'au Maroc, pour la même année universitaire, c'est seulement 2735 candidats. Vous voyez la différence. هنايا الفرق الثاني هو عدد الناس اللي كيتقبلوا كل عام. في المغرب يلا 7
2735 بالنسبه للعام اللي فات 2019 2020. ولكن بالنسبه برا راه فرنسا وبلجيكا 30920. يعني شوفوا الفرق فين كاين. هنايا اكسبري درت هاد لي ريبارتيسيون سيلون سيلون لي فيل لي ريجيون بلوتو لي ريجيون باش انكم تعرفوا شنو هما لي ريجيون اللي كاينين، وتقدروا انكم تبغيو تدفعوا ليهم، تعرفوا اين ريجيون تقدروا تدفعوا، تقدروا تدفعوا لهم كاملين، بحال اوفرن غون البس ولا بورغون فرانش كونتي ولا بريطاني. يعني هادو كلهم ممكن انكم تدفعوا ليهم. ها هو الفرق الاخر، يعني الفرق في لي نوفو كونديدا لانهم لي نوفو ادمي اللي كيتقبلوا. هنايا راه فرق كبير، لقينا فرق في العدد ديال لي زانستيتو، فرق في لو ريغلومون ديالهم والوزاره اللي كتكون مكلفه بهم، ودابا عندنا فرق في العدد ديال الناس اللي كيخرجوا كل عام انهم يقدروا انهم يتقبلوا. alors la formation d'abord on passe à la formation. La formation des infirmiers s'organise autour de l'arrêté du 31 juillet 2009, modifié par l'arrêté du 26 septembre 2014 relatif au diplôme d'état infirmier. L'exercice de la profession comporte, c'est-à-dire de la profession infirmière, bien sûr, comporte l'analyse, l'organisation, la réalisation des soins et de leur évaluation. Contribution au recueil de données cliniques et épidémiologiques et la participation à des actions de prévention, de dépistage, de formation et d'éducation pour la santé. Dans l'ensemble de ces activités, les infirmiers sont soumis au respect des règles professionnelles et notamment au secret professionnel. Ils exercent leur activité en relation avec les autres professionnels du secteur de la santé, du secteur social et médico-social. Et secteur éducatif, l'infirmier exerce sa profession dans le respect de la vie et de la personne humaine. Il respecte la dignité et l'intimité des patients et de la famille. Maintenant, on va passer à la quatrième différence, c'est que l'appellation de ces instituts ou le cadre de ces instituts est réglementé par l'arrêté 31 juillet 2009, alors que, c'est-à-dire le passage au système LMT est commencé en 2009 en Europe, alors qu'au Maroc, il est commencé en 2013. Vous voyez la différence. Concernant l'exercice de la profession infirmière, où les tâches de l'infirmier sont les mêmes, à savoir l'analyse, l'organisation, la réalisation des soins, l'évaluation, le respect de la dignité du patient, le respect du secret professionnel, etc. Ce sont les mêmes que les tâches de l'infirmier au Maroc. هنا غادي ندوزو لواحد الفرق اللي هو مهم، انه كانت لي زيسبيس حنا في المغرب كانوا هاد المعاهد كانت سميتهم ليف سي اس، يعني لانستيتو دو فورماسيون او كارير دو سونتي، ولا سميتها لي سبيتس. هاد الباساج من هاد السميه للسميه الاخرى ما جا حتى ل 2013. فرنسا دازوا لهاد علاش هاد الباساج هو الباساج في السيستيم ديال لي زيتود. Le passage في السيستم دي زيتود، هاد الباساج في السيستم دي زيتود يعني دزنا من واحد السيستم ما بقاش سميتو تكوين ولا واحد المعهد عالي اللي كيدخل في اطار التعليم العالي، ولا اننا ما بقاش كنسجلوا ديبلوم كان شحال كتسمى ديبلوم في التمريض، دابا ولا كيسمى اجازه في التمريض. هذا دزنا ليه في 2013. الوغ برا دازوا ليه في 2009. بالنسبه لي طاش يعني المهام ديال التمريض راه بحال يعني انه كيكون احترام السر المهني، احترام الكرامه ديال المريض، احترام لا بيرسون لا بيدور ديالو. كنديروا لي طاش ديال لي زانفيرميي، كنضموا
هاد لي طاج، كنديروا التقييم ديال هاد لي طاج، كنديروا l'organisation de ce travail avec les autres acteurs, que ce soit le corps médical, le corps administratif, et etc. Passons. Pour la durée de la formation et les caractéristiques de cette formation. La durée que j'ai déjà dit, qui dure 3 ans. La formation dure 3 ans. Elle est répartie sur 120 semaines, soit 4200 heures d'enseignement, que ce soit théorique ou clinique, en institut de formation et en stage. Théorique et clinique. Théorique, il y a la formation. كنقراو في لا فورماسيون كتقرا 3 سنين مقسمه على 120 سيمانه اللي هي جايه فيها 4200 ساعه. هذه بحالها بحال لي سبيس اللي هنا، ما كاين حتى شي فرق بيناتهم. كتكون واحد دروس نظريه وكان دروس تطبيقيه. دروس نظريه انهم هما دوك لي كور اللي كتمشيو كتقراوهم في لي سال، وكاين دروس تطبيقيه ولا هي سريريه. دروس تطبيقيه كاينين دروس كيديروا في الانستيتو، وكاينين كيديروا في لي ستاج. لي ستاج كيكونوا في لي زوبيتو، كيكونوا في لي سونتر دو سونتي، المراكز الصحيه. هاد اللي التطبيقيه ان قبل ما تخرج للستاج كيديروا واحد الدروس تكوينيه، كيكونوا لي مانكان كديروا بحال شكل محاكاه. انك قبل ما تخرج للتيرا وتضرب الشوكه باغ اكزومبل لشي مريض، كتمشي لواحد الاقسام اللي كيكون فيهم بحال شكل مختبرات بالنسبه للناس ديال لابو. هنايا كتمشي لدوك لي صال كيكونوا فيهم بحال مونيكات، كما تنقولوا دي مانكا، كيكونوا كديروا فيهم المحاكاه، كتعلموا فيهم شنو الشوكات، الانواع ديالهم، كتعلموا ديروا الباسما قبل ما تخرجوا للستاج. هادو كيتسموا سو سون دي زور دونسينيومون كلينيك. كاينين لونسينيومون اون انستيتو دو فورماسيون 6 semaines 6 semaines، وكاينين هي 2100 ساعه. وكاين لونسينيومون كلينيك اللي هي 60 semaines، بحال سي لا ميم. La répartition elle est équitable. Alors, passons au semestre. Pour la première semestre, le premier semestre, c'est 231 heures كيكونوا des cours magistraux. كيكون 234 ساعة les cours dirigés, sous forme des exercices, 60 heures de travail personnel guidé, 100 heures chargées de travail personnel. Ce sont des lectures à titre externe. هنايا كنلاحظوا بان كاين هنا غير لا ريبارتيسيون او نيفو ديال لي كور ولي سميتو، اللي كنلاحظوا بانه هنايا كيكون ملي كتوصل من اس 1 ل اس 6 غادي كينقصوا دي كور ماجسترو. الوغ بانه لو طرافاي بيرسونيل كيزيد هو، ولو طرافاي بيرسونيل غيدي كينقص. علاش؟ بانه باش كتنقص ديك كتولي كتعلم داك ليتيديون لوطونومي ديالو، انه كيولي يعتمد على راسو. لو طرافاي غيدي كيمشي من 60 حتى ل 40. لو طرافاي بيرسونيل حتى هو كيمشي، هذا كينقص. لو طرافاي بيرسونيل كيجيديك لو بروف، هو اللي كيوريك شنو دير. اما لو طرافاي بيرسونيل غادي وكيزيد، كتولي كتعتمد على راسك. لي كور ديريجي ميم شوز كينقصوا هما، ولي كور مارجسترو مثل هذه مثل لا استراتيجي ادوبتي ا ليسبيس. كتولي كتعلم داك ليتيديون واحد اون سورت دوتونومي، اون سورت d'auto guidance, auto évaluation de soi. Passons aux conditions d'accès à la formation. Les conditions d'accès à la formation des هما شروط بانك تدخل la formation en France. être âgé de 17 ans. Être âgé de 17 ans au moins 31 décembre de l'année des épreuves de sélection. Avoir réussi bien sûr les épreuves de sélection. هنا bien sûr تكون باشولير. هنا راه نفس الشروط بحالهم بحال لي سبيس، انك خاص يكون عندك على الاقل واحد 17 عام فاش لا دات ديال لونسمون دي كونكور، وخاصك تنجح في الكونكور. وباش باش تدوز الكونكور خاص يكون عندك الباك، وخاصك بيان سور دير واحد لا بري انسكريبسيون اونلاين
لحقاش داك الفورمولير اللي كدير كتخرجو كتبعو باش كتبعو نهار الامتحان كديه معاك. Pour les bacheliers, les épreuves de sélection. Les épreuves de sélection pour les bacheliers, deux épreuves. Ils vont passer deux épreuves écrites d'admissibilité de 12 heures, chacune notée sur 20 points. Il y a جوج امتحانات كتابيين، كل امتحان فيه ساعتين وكل امتحان كيتنوطا على 20. هاد جوج امتحانات épreuve de culture générale وامتحان ديال ثقافة عامة، وكاين امتحان ديال لي تيست d'aptitude اللي كتكون كتمتحن فيهم الكفاءات ديال داك الكانديدا. كاين اون بليس كاين واحد لي بروف اورال، كيكونوا جوج امتحانات كتابيين وكيكون امتحان شفوي اللي كيكون في 30 مينوت حتى هو كتنوط على 20. كدير يا اما اكسبوزي à partir d'un texte concernant le secteur sanitaire et social، يعني كيتعطيك واحد التكست وكدير واحد الكومونتير تعليق واحد الاناليز سانتيز ديال داك الموضوع. ديسكوسيون افيك ولا كتكون ديسكوسيون افيك لو جوري سور لا كونيسونس اي لانتيري دو كانديدا بور لا بروفيسيون. بالنسبه حنايا لي سبيس ديالنا ديال المغرب انه كيدار نفس الشيء، كيدار جوج امتحانات، امتحان كيكون دو كولتور جينيرال يعني كتكون كيدار على هو اغلبيه كيدار بالفرنسي، كيدار بالفرنسي موضوع كيكون موضوع الساعه كيكون بالفرنسي، وكيكون امتحان اللي هما على حسب الشعبه اللي اختاريتها، يا اما في العلوم الحياه والارض، ولا اما في شي علم ديال موضوع ديال الفلسفه ولا علم الاجتماع، نفس الشيء حتى هما، وكيكونوا منظم على 20 وكيكونوا غالبا داك الامتحان الثاني ديال ماشي ديال الامتحان كيكون واحد الامتحان فيه انك دير لا ريداكسيون التحرير، كيكون موضوع كتنشئو، والموضوع الامتحان الثاني كيكون على شكل كيو اللي كدار فيه لي شوا. بالنسبه للغات حنا ما كنديروش اكسبوزي، ما كيدارش الاكسبوزي، كدار واحد ديسكوسيون واحد المناقشه عامه مع واحد اللجنه اللي كتشوف ليليجيبيليتي يعني الاهليه ديال هذا المترشح باش انه exercer la profession infirmière. Alors, هنايا pour les titulaires هضرنا على bachelier. Pour les titulaires du diplôme d'état aide-soignant ou auxiliaire de puériculture justifiant de 3 années d'exercice. اش كيدار لهم هنايا؟ كاينه الفئه ديال لي باشوليين، وهنا باش كتمشيو في الامتحان كتوحد واحد 25% مخصصه للناس اللي عندهم الاقدميه، لحقاش كيف ما كتعرفوا لي زانفيرمي كاينين دي غراد وكاينين دي كاتيجوري. الكاتيجوري كاين ديال انفيرميي ديبلومي ديتا، يعني ممرض الدوله من الدار، ممرض الدوله انفيرميي ديبلومي يعني انهم من طرف الدوله، وكاين مساعد ايد سوانيون. المساعد هذا المساعد فاش كيدخل يعني باغ اكزومبل لانفيرميي ديبلومي ديتا كيكون الكراد ديالو اشيل 10 باغ اكزومبل، اشيل 10 عنده السلم 10، ولكن هذاك ليد سوانيون كيكون عنده السلم 8 ولا السلم 9، يعني باش يطلع في الكراد ولانه يكمل لا بورسويت دي زيتود ديالو خاصو يدوز واحد 3 سنين عاد انه يدفع حتى هو الكونكور. ولكن شنو اش كيدوز هو في الامتحانات؟ ما كيدوزش دوك نفس الامتحانات اللي كيدوزوهم لي زانف هادو لي باشوليي، كيدوز ايبروف اكريت دادميسيون دو 2 زور اللي كيكون مقسوم على 30 نوطي سيغ. شنو كدير؟ كتعطيه واحد 3 سيتوياسيون بروفيسيونيل فيزون لوبجي دو لا كيسيون. هنا كيعطيوهم دي زيتود دو كا. علاش كيعطيوهم دي زيتود دو كا؟ لحقاش هما دوزوا واحد 3 سنين وشافوا لي سونتر اوسبيتاليي وشافوا شنو داير، يعني كيعطيوهم بحال لي كوندويت ا تونير devant tel ou tel cas، وكتكون ديسبونس دو ليبروف اورال كيدير واحد المناقشه معاهم. هنا بالنسبه حنا في المغرب يعني انا دابا ما بقاوش لي زيد سوانيون، ما بقاوش الناس القدامين، يعني انا في 2007 دوزو معنا لي زوكسيليار، واللي دوزو معنا دوزو حتى هما نفس الامتحان اللي دوزنا. كان ديك الساعه كيتعطى موضوع عام بالفرنسي كيتخيطا، دوزو معنا نفس الامتحان، يعني ما داروش هاد لي سيتياسيون. دوغينافون يعني دابا يعني في هذه العام اللي قبل هذا ولات الكاتيجوري رجعات للكاتيجوري ديال لي زيد سواني، ولاو كيتلونساو دي كونكور، يعني حتى هما غادي يدير لهم غالبا نفس البروسيدور. Maintenant, on va passer au stage.
Le stage, on a 2100 heures de stage réparties comme suit. Première année, 3 stages de 5 semaines. Deuxième année, 2 stages de 10 semaines. Troisième année, 3 stages de 18 et 7 semaines, c'est-à-dire successivement. Ils ont lieu dans 4 domaines différents, soins de courte durée, soins en santé mentale et psychiatrie, soins de longue durée et soins de poursuite, soins de suite et de réadaptation, soins individuels ou collectifs sur les des lieux de vie. هنايا في سويس كيداروا في العام الاول كيداروا لهم 3 ديال السطاجات ديال 5 سيمانات، 5 5 5. يعني هنايا كتكون في العام الثاني كيداروا 2 سطاجات ديال 10 10. في العام الثالث كيداروا 3 سطاجات ديال 10. 16 كدار فيه 10 سيمانات، 16 كدار فيه 8 سيمانات، و16 كدار فيه 7 سيمانات. ولي دومين ها هما كيداروا في هاد لي دومين 4. بالنسبه حنايا في الماروك في العام الاول كيتسمى لو ترون كومان، يعني كلشي كيقرا نفس القرايه نفس لي ماتيير وكيدوزو نفس السطاج كيلكو سوا لوبسيون والفيليير. هنايا بالحق ولين كيداروا جوج سطاجات، كيديروا غير جوج سطاجات. سطاج غالبا كيدير في سطاج في الميديسين وسطاج في لا شيروجي كتكون واحد لينيسياسيون. بالنسبه للعام الثاني كيزاد السطاجات، ما عندناش حنايا غير جوج سطاجات، كاينين بزاف سطاجات كيداروا، يقدروا يداروا 4 كيدخلوا سوسون دو موديل. في العام الثالث تولي الاغلبيه ديالو سطاجات قليل فاش كتكون القرايه. ويعني بالنسبه لي دومين كنديروا في لي دومين في لي زوبيطو، في المستشفيات، في السيرفيس ديالهم، سيرفيس ديال الميديسين، سيرفيس ديال الكارديو، ديال الغاسترو، ديال لوندوكرينو، ديال الشيروجي. يعني بزاف ديال لي دومين تيداروا فيهم. وكدار عاوتاني في لي سونتر دو سونتي المراكز الصحيه، كيدار في لي زورجونس المستعجلات. يعني بزاف كيكون تنويع ديال لي ستاج باش ان داك ليتيديون يستافدوا من جميع المواقع ديال الستاج، باش حتى الا تافيكتا كيكون عنده دي كونيسونس على لو ليو ديال لو travail. Passons, l'évaluation durant la formation. Qu'est-ce que l'évaluation? Il y a le tqiyim qui doit valider l'évaluation. Validation de toutes les unités de l'enseignement en lien avec la compétence et l'acquisition de l'ensemble des éléments de chacune des compétences lors de stage. هي باش انك تفاليدي لا فورماسيون، انك تنجح باش انك تشد الدبلوم ديالك، خاص اول حاجه ان اي موديل خاصو يتفاليدا. موديل خاصو يتفاليدا، خاصك تنجح فيه بيان سور. اذا ما نجحتيش في الموديل تيبقى تبعك العام الجاي، وخاصك تفاليدي الستاج ديالك. وبيان سور في هذا الستاج خاصك دار اكتساب المهارات والكفاءات ديال التواصل، ديال التقنيات. يعني دير الحقن، دير الحقن الورديه، تبدل الضمادات، دير الخياطه والغرز ديال الجروح. يعني هاد كلهم خاص كفاءات تنجح فيهم. لحقاش الستاج كيتسالى سيمستر، كدوز واحد ليكزامان دو فان ديتود دو فان دو موديل بلوتو. كدوزو فاش كيدوز اكري، اكزامان اكري، وكيدوز اكزامان براتيك اللي كيتشوفوا فيهم هاد الكفاءات واش انهم تكتسبوا. يعني كدير واحد لا بريزون شارج ديال لو باسيون من ا جوسكا زد. الوغ باسون او ديبلوم. الدبلوم بيان سور هضرنا عليه، خاصك تكون présence au cours, l'intégralité de la formation, cours obligatoire et stage, validation de l'ensemble des unités de l'enseignement, validation des compétences, des compétences dans notre vidéo. C'est la même chose pour que ce soit pour les Suisses ou les FSI. Pour le domaine d'exercice infirmier, après l'obtention du diplôme, quels sont les domaines dans lesquels le futur infirmier peut exercer son travail? On a plusieurs domaines, puisque on a le domaine hospitalier, courte ou longue durée, يعني في المستشفيات، domicile يعني يعطي العلاجات في المنازل، سي دي بلاس، santé mentale psychiatrique يعني الصحة العقلية la dictologie الإدمان، soins et suite de réadaptation، هذوك إعادة التأهيل في بعد الإدمان. ومثلا لي زونتربريز مؤسسات، يعني أنك ممكن تخدم في شي، يخدم انفيرمير، يخدم في شي معمل ولا شي حاجة، يكون هو
مع واحد الطبيب اللي هو مكلف اللي كيكون هو خدام في داك المعمل. يعني وقعات شي مشكل شي امبلويي في داك المعمل، يعني انه هو تيدير ليه بريزون شارج، كيدير له الكونسلطاسيون، كيكون هاد لانفيرمي كيساعدو سكولير في المدارس. يعني في المدارس كيكون انفيرمي. هنايا مازال في المغرب ما كاينش كل ايتابليسمون سكولير فيها ان انفيرمي، ولكن كاين هناك اجراءات بانه غادي يولي ان انفيرمي ان ميدسان في شاك ايتابليسمون سكولير. هيومانيتير، الاعمال الانسانيه. لاغمي، هنايا في لاغمي هي العسكر كيف ما حنا تنقولوا العسكر. هنا في هذا العسكر حنا في المغرب مازال ما كاينش عندنا بان انفيرمي ديبلومي ديتا سيفيل انه يمشي يخدم في لاغمي. برا انه ممكن يمشي يخدم في لاغمي. حنا شنو كاين عندنا؟ ان كيكونوا كيدار واحد الكونكور، ماشي وزاره الصحه اللي كتلونسي بحال هكا وزاره الداخليه. فاش كتلونسي وزاره الداخليه يعني تابع لاغمي هما، وكيخرجوا لي زيتيديون ديالهم كيجيو يقراو معانا لي زيسبيس ديال الدوله اللي هما سيفيل. كيقرا وفاش كيتخرجوا كيمشيو يخدموا هما في لي زوبيطو ديالهم، والكارسيرال اللي هما لي بريزون سجون. الوغ هذا سي لو ميم presque le même pour les formations complémentaires, c'est-à-dire si un étudiant a obtenu son diplôme et il veut poursuivre ses études. Il y a des formations complémentaires. On a puériculture, les infirmiers en bloc opératoire, les infirmiers aide en anesthésie et réanimation, des cadres de santé, des diplômes universitaires, que ce soit pour la douleur, les soins palliatifs ou master, suite au master doctorat, autre filière. هنايا اللي كتكون بغى يكمل هذاك ليتيديون ولا شي انفيرمي بغى يكمل لي زيتود ديالو، ممكن هنا برا بويغيكولتريس. يعني كتكون داكشي ديال التغذيه ديال الدراري الصغار. يعني كتكون اختصاصيه في التغذيه ديال الدراري الصغار. هذه ما عندناش هنا في المغرب. يعني انه كيكون انفيرمي في البلوك اوبيراتوار في المركب الجراحي، حتى هذه ما كايناش عندنا. حنا كاين دي انفيرمي بوليفالون اللي كيمشيو يكملوا، ما كاينش عندنا اختصاصيا في المركب الجراحي. اون انستيزي اي ريانيماسيون كاينين عندنا حنا في المغرب زانستيتيو اللي كيفورمي دي انفيرميي ممرضين في الانعاش والتخدير. كادر دو سونتي كتكون اطار ديال الصحه، يعني في لادمينستراسيون في الاداره باغ اكزومبل تقدر تشد دبلومات شهادات جامعيه. يعني في الالام لي سوان بالياتيف هما دوك العلاجات اللي كيتقدموا للناس اللي عندهم حالات متقدمه في امراض السرطان الورميه. يعني كتكون هي الهدف منها انك كتنقص الالم عند دوك الناس المرضين. ولا الماستر تكمل هنايا الماستر. حنايا ما عندناش حنايا هاد لي ديبلوم يونيفرسيتير، ما عندناش دوك ديال بلوك اوبيراتوار، ما عندناش بويريكولتريس، وما عندناش ولاني عندنا دابا ولات الامكانيه ان تكمل القرايه ديالك في الماستر في الدكتوراه. كاين هذا هو السيستم LMT اللي جا 2013 pour le concours. يعني اللي كان intéressé pour le concours, voilà un lien, vous pouvez accéder à ce lien et, à, et suivre les procédures pour s'inscrire aux EFSI. Voilà exemple de l'EFSI d'Amboise. Voilà les coordonnées. Vous avez le numéro de téléphone et vous avez également l'adresse du secrétariat. Je vous propose également ce lien pour voir quelques exemples de tests d'aptitude, et pour se familiariser à ces exemples des études. Et merci pour votre attention. Si vous avez des remarques, des suggestions, des questions, n'hésitez pas à les demander et les écrire sur les commentaires. N'oubliez pas à vous abonner et vous activer les notifications pour recevoir les nouveaux vidéos. Et merci pour votre attention et votre
disponibilité.